وزير عبشيش. ايه فروسية هو النهارده ايه اليوم الرياضي؟ لا يا جماعة عاوز حبل، ايه الغباوة دي؟ حبل حبل ايوه حبل عاوز حبل. يعني سبت الاوبشنات دي كلها يا كبير وعاوز تنط الحبل؟ فين الحبل؟ هتلقى فوق النملية. بص بقى معلش اسمك ايه؟ جوني. وانا هدرس. مش مهم. مش مهم كيف؟ وانت اسمك ايه؟ مربوح. بصوا بقى انا سمعت هنا ان الجو حران بس طلع لا الجو هنا لطيف قوي. عشان اول مرة. على فكرة انا كنت زيك بالظبط اول ما جيت بس لما الحر دخل تشققات وتسلخات في كل حتة لانه بيقلب نار. تسلخات ايه يا جدع انت ونار ايه؟ ما لو جيت عندنا ده احنا عايشين في نار جهنم. يا عم ما تبالغش. لا مبالغة ايه؟ احنا عايشين في نار جهنم بجد. ايه حبل. طب اقول لك ايه؟ بص معلش بص هنا في حاجه في اورتي. الله الله جبصتك كده بتغفلني يا كبير. عشان تبقى تلبس ولد الكبير. جوني تعال اقبص معايا. اقبص. مش هقدر. انا هروح اعمل بيبي على نفسي في اي حته عشان اساسا مش هوصل للحمام. انت خابر لو مشيت دلوقتي هتبقى ايه؟ خابر وموافق جدي طالما هعيش. سيدوني هدرس. لا انا اروح البيبي مع سيدوني. انت خابر. خابر زينب جاي. هديك 40 جنيه. واه طب ما نقفلهم 50 يا كبير. ماشي. وش الخير انت؟ لعلمك لعلمك انا عفريت ممكن افك نفسي بس انا مش هعمل كده. هركبك الغلط. تركب مين الغلط؟ لابس ولدي. لابس ولدي وعايز تركبني الغلط. انت ايه؟ يا جماعه هنطلعوك كيف؟ اروح اجيب خالي يا كبير. ادي خالك انت كمان. اه صح وانت بتسنكح ويا خالك وبتتمعشوا ما لقطش مني حيلة. ايوه صح كان فيه طريقة بيستخدمها خالي عمرها ما خيبت. طب بتقولها. كنا نديبه كوباية لبن كبيرة نحط فيها تلدية سخنة وندبح دكرين بط ودوزين حمام. ده قربان. لا ده غدا نتغدوا ونحبسه بكوباية شاي تقيلة ونقعد نفكره هنطلعه كيف هنطلعه كيف. اللي سألت واحد كيفك. خلاص يا كبير عاوز الطريقة الصح. ما تقول. ادي له كركمين. كركمين ابو اللي جابك. الكركمين لكل حاجه يا كبير. اسمع بس يا كبير اسمع. انا مره مرت خالي لبسها عفريت وطلعوه بالطريقه الحديثه. ليه؟ تفف ودنها. تفف ودنها سجاير؟ لا تفافه. ثلاثه هنا واربعه الناحيه الثانيه. ايه العرف ده؟ مرات خالك بتشتغل. لا انا مسحت التفافه بيدي دور. يدك غوري غوري غوري. اسمعوني زين. انا اتعامل بطريقه جدي. لما كان واحد بيتلبس كانوا بيمسكوه ياكلوه علقة سقع لحد ما يكسر عظمه والعفريت يطلع ما يرجعش. عشان كده يا شيخ مطاوع. انا عشان سكت لكم فاكرين عفريت هزه. لا انا بقى هوريكم الوش الجاد كبير. روح وانتهي.